إذا أختي جاية لألمانيا أول مرة، أول نصيحة: ما تعطيش الثقة في ال transport. كي توصلي معناها المطار وتجي تاخذي transport، معناها ينجم يجيك retard et cetera، فلازمك ديما تصبي ال application نتاع DB Navigator، تعملك تصويرتها لهنا. فما نحبكش تتفاجئي، عادي. وكي توصلي لل station والا كي توصلي للمطار، راهي فما ويفي، معناها تنجمي تكونكتي بالويفي متاع المطار والا متاع ال train والا المحطة اللي تتنزلي فيها، فهمتي؟ معناها ما تخافيش. حاجة الثانية، ألمانيا آمنة للبنات، معناها انت كبنت اذا جاية وحدك وما عندكش شكون يتعارك، عادي، ما تخافيش و don't worry، آمنة. It's a safe country darling. اللبسة يا أختي، جيبي معاك لبسة جميع الفصول. علاش؟ الطقس في ألمانيا مسمينه الألمان Zwiebelwetter. اش معناها Zwiebelwetter؟ طقس البصل. اش معناها؟ مش هو طقس بصل ليه؟ على خاطر فسط النهار مثلا والا على مدار اليوم تبدا مثلا لابس برشا layers، فهمتوا الفازة شنو نقصد؟ معناها تلبس كبوت ومن بعد تسخن تنحي الكبوت، ومن بعد تقعد بال veste، من بعد تزيد تسخن شوي تزيد تنحيك ال veste، فهمتوا؟ فمعروف عليها الطقس. والاسبوع الاول او الشهر الاول it's not، معناها يش يكون صعيب عليك، معناها الاسابيع الاولى and that's normal. معناها تحسي روحك في غربه، تحسي روحك وحدك، تحسي روحك ما تعرفي حد، تحسي روحك ما تنجمي تتكلمي مع حد، you know those feelings. حاسه بيك والكلنا مرينا بيهم، ف don't worry. وانت شنية الحاجة اللي خايفة منها قبل ما تجي لألمانيا؟ اكتبوا لي في التعليقات.